السلام عليكم. اليوم ان شاء الله يكون واحد الشرح بسيط على الكومبيوتاتور والاركتيكتور ديالو والامورساج ديالو. الاركتيكتور يعني مناش مكون، والامورساج مناش ينطلق هذا الكومبيوتاتور باش يبين لك داك الفونيتر ديال الكونفيغوراسيون. تعرفوا داكوغ، تعرفوا ان الكومبيوتاتور جوست الماتيريال اللي كاين في الكوش دو، يعني كوش دو ليزون دو دوني اللي تيتميز بواحد لا طابل دادغيس ماك تكون مسوفغاردي هذيك الطابل دادغيس ماك. يعني زائد انه واحد المميزة اخرى، انه يمكن لي يكونيكتي ماشين، بزاف ديال لي ماشين في واحد الريزو، في ريزو واحد. زائد انه يمكن لك تحكم في لا بوند باسون في كل بور، ويمكن لك تحكم لا سيكوريتي ديال كل بور. هذه من جهة. من جهة تانية تعرفوا ان لي ماتيريال فيهم بجوج ديال لي ميموار، ميموار مورت وميموار فيف. ميموار مور هي ميموار، هي غير من السمية ديالها يعني ميت، يعني واخا تطفي السويتش تيعاود تيبقى ديك الكونفيغوراسيون اللي كنتي درتي شحال هادي، بشرط انك تكون مسوفغارديها. ميموار فيف لا، تتكون ميموار فاش تطفي داك السويتش او الكوميوتاتور تيمشي كلشي كاع لي كونفيغوراسيون اللي درتي بلا ما تسوفغارديهم. صافي، غنشوفو دابا لاركتيكتور انترن ديال الكمبيوتر. روم سي ان ميموار، سي ان ميموار اللي هو مورت، يعني واخا تعاود تطفي داك السويتش تيبقى نفس لي زانفورماسيون، نفس لي كونفيغوراسيون اللي كان دار، نفس الديماراج اللي كان دار تيبقى هو. فهاد الميموار مورت كاين واحد لابليكاسيون اللي سميتها الباور شيل. هاد الميموار مورت، هاد الروم هادي فيها واحد لابليكاسيون اللي هي صغيره تتكون في السويتش. وسط السويتش كاين واحد الروم وسطو واحد لابليكاسيون اللي سميتها باور شيل. هاد الباور شيل اسيدي اللي تيسموه هما بوست. هاد هاد البوست هادي، او الباور شيل، اش يدير تيتيستي لو بروسيسور، تيتيستي البروسيسور والدي رام، يعني لي ميموار فيف ديناميك وسيستيم دو فيشي. يعني تياخد لانفورماسيون ديال هاد الثلاثه اللي قلت، يعني البروسيسور والسيستيم دو فيشي او الدي رام اللي هو ميموار فيف ديناميك. داكوغ، فاش يكمل هاد التيست هذا وتيكون ناجح، يعني كاع الصفات، كاع داكشي اللي وقع نجح ليه، تيمشي يعني ما طرح حتى شي ايرور، لقى كلشي كاين. شي تينوض عاوتاني واحد تيديمارا معاه فاش ينجح. اون فوا ينجح تيديمارا معاه واحد لابليكاسيون سميتها بوت لاودر. هاد البوت لاودر، البوت لاودر سي اون بوتي ابليكاسيون، حتى هي سي اون بوتي ابليكاسيون اللي كاينه في ميموار مورت. اش دير هاد البوتي ابليكاسيون فحال الوسيط، تتقول تتهيئ البروسيسور، وتتقول ليه راه الباور شيل، تقول ليه راه هاد الباور شيل راه باغي يعرف البلاصه ديال السيستيم ديكسبلواتاسيون. واش يدير داك البروسيسور، تيقول ليه ها فين كاين لومبلاسمون، ولومبلاسمون ديالو هو فلاش. هاد فلاش هذا فيه السيستيم دابليكاسيون. حنا دابا سالينا هاد ليطاب، هاد دو ايطاب كاينين هنايا في الروم. تروازيام ايطاب هي لا ريشيرش دي سيستيم ديكسبلوطاسيون، كاينه في فلاش.
يعني فلاش موجود فيها غير سيستم ديكسبلوطاسيون اللي تعطيها البروسيسور تيعطيها تيقولها البوت لودر تيقول ليه ها فين كاين البوتسترام، ها فين كاين سيستم ديكسبلوطاسيون تيقول ليه صافي هنا فيش كاين، صافي من هذا مناش غنطلق، و تينطلق من داك سيستم ديكسبلوطاسيون و تيهيئ ليه سيستم دو فيشي اللي خاص داك سيستم ديكسبلوطاسيون باش غينطلق، باش يكون واحد التكافؤ ما بين الكونفيغوراسيون ديال داك السيستم، يعني يكون كومباتيبل ديك الكونفيغوراسيون اللي يكتب الادمينستراتور يكون كومباتيبل مع داك السيستم ديكسبلوطاسيون. صافي هادي كاتريام ايطاب. سانكيام ايطاب هي تي غوشيرش فاش يديمار هذاك السيستم ديكسبلوطاسيون خصو باش عاوتاني حتى هو يتبريبارا باش يتبريبارا بواحد في واحد دي فيشي دو كونفيغوراسيون مسوفغاردين في انفيرام. هاد السيستم هاد فيشي دو يعني تيقول تيهيئ لي زانترفاس ديال داك السويتش من خلال هاد الكونفيغوراسيون، زائد الا كنتي داير نتايا درتي شي كونفيغوراسيون كنتي دايرها قبل، يعني السميه ديال السويتش او لادريساج ديال فيلان او كرييتي فيلان، تينطلق منه تيشوف داك السيستم ديكسبلوطاسيون واش انت درتي شي كونفيغوراسيون باش ينطلق منها، حدك يديرها حد يعرف بانك درتي شي شي كونفيغوراسيون، تينطلق منها وتيبين لك ديك الفونيتر باش تعاود عاوتاني نتايا تكونفيغوري شي حاجه اخرى. احنا دابا في انفيرام صافي تيسالي وتيبين لك ديك الفونيتر ديال الكونفيغوراسيون، وتتبدا نتايا تبدا تيكزيكيتي واحد الفيشيو اللي هو سي ال اي اللي هو هذا. شوف باكيت رئيسا نتمنى انه يعجبكم هذا سميتو يعني هذا السويتش هو السويتش هذا السي ال اي هذا باش شنو تيدير هادشي اللي قلت لكم تيديروا في واحد رمشة عين، يعني ما تتعداش دي سكوند، ما تتعداش بزاف ديال الثواني وتدير ديك العمليه وتتقلب واش كاين عندها شي كونفيغوراسيون. مثلا هذا ما عندوش كونفيغوراسيون راه ديمارا بالزربه، يعني انت خاصك تعاود تكونفيغوري داك الشيء، خاصك تعاود تكونفيغوري هذا، وفاش تعاود تطفيه وتشعلو غتلقى داكشي اللي كنتي درتيه شحال هادي، بشرط انك تكون مسوفغاردي. نتمنى انه يعجبكم